ايوا خوتي خواتاتي، هادي عامين البيتكوين غادي يوصل لاعلى مستوى ديالو، 68 الف دولار. هو يعاود يدردب وهبط قل من 20 الف دولار، من 68 ل 20 الف. وكانوا كيقولوا هو الدار الا كانوا حروب ولا كانت l'instabilité ولا كان تضخم غادي يطلع، وما طلع ما حتى لعبه، بالعكس زاد هبط. وهنايا بزاف ديال عباد الله ضيعوا فلوس. هذه بضع اسابيع كنت في مدينة مراكش، وجا عندي واحد السيد وجلست معاه وقال لي ضيع مليار و200. سمعتيها مزيان، قال لي مشات ليه في البيتكوين. هاد السيد كيبني، عنده اراضي، شد فلوس وشد عرقه ومشى حطه في البيتكوين، حيت بقاو كيقولوا ليه البيتكوين غادي يزيد يطلع. وامتى شرا؟ شرا في 68 الف. وامتى باع؟ باع في 15 الف، حيت قال لي خافوا لا يطيح ويهبط لل zéro. وهادشي اللي طرا الاغلبية ديال الناس، فاش كيكون طالع كلشي كيهضر عليه، كلشي كيشري، فاش كيهبط كلشي كيبيع. وهاد اللعبة ديال البيتكوين اخوتي خواتاتي، خاصكم تفهموا هي راه.